السلام عليكم، واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، تكون صحتكم بخير. مرحبا بكم في قناه الاختان زراره، نتمنى تكونوا لاباس. اليوم جبت لكم هذه الوصفه هذه كما راكم تشوفوا، الرولي بلابات فيتي. ديروها طبق رئيسي، ديروها مقبله، راح تجيكم تشهي وتشبع اكيد. نبداو هنايا بعد بسم الله وعلى بركه الله في المكونات. هنا عندنا الصدر تاع الدجاج كنت رحيته كما راكم تشوفوا. عندي حبيبه تاع بصل صغيره، وعندي سنينه تاع الثوم. عندي هنايا البيض تاع السمان كنت غليته، هام ليكم هنا 5 حبات بيض تاع السمان. توابل واش عندي فلفل الكحل، عندي كزبر، عندي شويه تاع راس الحانوت، وعندي الملح. هنا عندي لاباط فايتي اكيد وبطبيعه الحال، وعندي هنايا شويه تاع المعدنوس. هذو هما المكونات اللي راح نحتاجوهم باش نديرو بهم الرولي نتاعنا. هنايا في الاشواغ ولا بلندر في الاشواغ اكيد. نحطو نعاودو نرجعو فيها هذاك الصدر تاع الدجاج اللي كنا طحناه. نديرو فيه السنينه تاع الثوم، ونديرو فيه هذيك الحبيبه تاع البصل الصغيره، راح تعطيكم بنه هايله. نزيدو نضيفو عليه التوابل تاعنا، ونضيفو عليه هذيك المعدنوس كما راكم تشوفوا بهذه الطريقه. ونعاودو نطحنوا كل شيء مع بعضه. وتقدروا نتوما ما تطحنوش الدجاج المره الاولى، ديروا كلش مع بعضه يتطحن كما حبيتوا. انا ديجا كنت الدجاج طحنته من قبل، ومن بعد خلطت معاه هذه المكونات، نتوما كما حبيتوا ديروا. هنايا بعد ما طحنته كما راكم تشوفوا، هاي ليكم جبت هنايا بابي كويسون، ونحطوا عليه الخليط تاعنا تاع الدجاج هذاك اللي كنا رحيناه مع بعضنا. نديروا كميه بهذه الطريقه لهنايا فوق البابي كويسون كما راكم تشوفوا، يساعدنا ويساعدنا مليح. تقدروا ديروا ثاني بابي فيلم كما راكم تشوفوا. هنايا راح نجيب ثاني هذاك البيض تاع السمان، هذا حبته صغيره كما راكم تشوفوا، وعنده فوائد كبيره كبيره كبيره. الحبه الصغيره هذه تعادل 3 حبات من البيض العادي في الفوائد نتاعها. اللي ما يحبش يدير البيض يدير بيض عادي، واللي ما يحبش يدير كامل البيض يدير الفرomage ولا يدير خضره ولا اللي حبيتو. ولا تقدروا ديروا ثاني حتى اومليت، ديروها خبزه وتحطوها لهنايا من الداخل. هذو كامل نتوما اللي تتحكموا فيهم، وانتوما واش حبيتوا ديروا. انا نحيد الكميه هذيك غطيت بها من الفوق، نشكل هنايا البوده تاعنا ولا الرولي تاعنا بهذه الطريقه. كما قلت لكم انا اللي نتحكم في الحجم نتاعو. كما نحبوا يجي طويل ولا يجيني صغير، ليسونسيال انا نتحكم في الحجم نتاعو. راح نلفو لهنايا بالبابي كويسون. البنات البابي كويسون باه يساعدكم شمخوه بالماء باه يساعدكم مليح، ولا ما عندكم بابي فيلم ثاني راح يساعدكم مليح ومليح ومليح. انا استعملت بابي كويسون صحي وهو ساعدني ديجا. انا شمخو غير شويه بالماء برك كي نجي نلفو كيما هكذا وخلاص. هنا زدت جبت بابي الومنيوم، نحط الرولي تاعنا في البابي الومنيوم بهذه الطريقه، نغلق عليه مليح مليح هكذا باه يحكم لا فورم تاعو، وثاني باه ما يدخلناش فيه الماء كي نعودو نطيمو، لانه راح نديروه في المول، والمول ندير فيه شويه تاع الماء هكذا باه يطيب لنا على البخار نتاع هذاك الماء. هاي ليكم لهنا دوك نوريكم المول. جبت هذا المول هذا تاع البايركس اللي جاي بشكل طولي كما راكم تشوفوا. ندير فيه غير شويه تاع الماء، ماشي كميه كبيره، كميه صغيره، واحد نص كاس هكذاك، وندخلو للكويزينير يطيب. تحبوا ثاني تفوروه فوروه كما حبيتو، الاختيار يرجع لكم نتوما. وهنايا ندخلو يطيب وهاوليكم لهنايا بعد ما طاب هاني خرجتو، نحيه من البابي كويسون من بابي الومنيوم، نخليه يبرد كما راكم تشوفوا. هاوليكم لهنايا راهو طاب. هنايا جبت جبت عفوا بات فويتي، وجبت الفارينه باه نبدا نشكلو في البود تاعنا باللابات فويتي. خليوه يبرد شويه هكذا باه نقدروا نديرو في لاباط فايتي. هاي لكم لاباط فايتي تاعي. الوصفه كنت درتها وراهي ديجا على القناه، حطيتها لكم وحطيت لكم بها الكوكا، حطيت لكم بها عده وصفات. نتمنى تشوفوا الفيديوهات اذا حبيتوا، كنت حط لكم الرابط تاعهم في صندوق الوصف اذا حبيتوا الرابط تاع العجينه المورقه. لهنايا راني نفتح فيها بالفارينه. نتوما السمك اللي تحبوه البنات، اذا حبيتوها خشينه ديروا السمك تاعها خشينه، اذا حبيتوا رقيقه انا هنايا درتها رقيقه ما درتهاش خشينه. ما كنتش حبتها تكون خشينه، كنت حبتها غير تكون رقيقه.
لانه درتها كمقبله، ما درتهاش كطبق رئيسي. نتوما اذا حبيتوا كل واحد كيف ما يحب يديرها. كما راكم تشوفوا فتحت العجينه وفتحتها كامل، راح نستعمل غير جزء منها، والجزء اللي باقي كنت خليته ندير به وصفه واحده اخرى. ما كنتش صورتها معاكم، ليسونسيال صورت لكم غير هذه الوصفه. على هذا فتحت الكميه هذه كامل نتاع البات فايتي. كما راكم تشوفوا لهنايا راني حطيت هذاك الرولي تاعنا بهذه الطريقه، نغلقوا عليه كما راكم تشوفوا هكذا، نغلقوا عليه مليح ونقطعوا العجينه تاعنا على حسب الرولي تاعنا بهذه الطريقه. كما قلت لكم، وهذيك العجينه اللي تتبقى البنات راني نحتاجها في وصفه واحده اخرى، كنت درتها ما صورتهاش معاكم. ان شاء الله مره اخرى ونديرها لكم ونعاودها لكم. هنايا راح نسقم هذا الرولي تاعنا هذايا، راح نحيل الزوائد، راح نغلق عليه مليح كما راكم تشوفوا. طريقته سهله البنات، وراح يجي بنه خياليه وبنه مليحه. ما نبدلوا شويه، مالفين بالرولي عادي هكذا كنقدموه مع صوص زيتون ولا صوص بلونش، ولا المره هذه درتها لكم بهذه الطريقه مع لاباط فويتي. كما قلت لكم درتها كمقبله. هنا في سنيوه نروحوا نحطوه لهنا في السنيوه. وراح البنات ندهنوه هنا، تحذف لي المقطع مي معليش، ندهنو بصفار تاع حبه بيض وندخلوه يطيب اكيد من التحت ومن الفوق، ونكونوا سخنا على الفور تاعنا مليح مليح من قبل باه يطيب لنا. شوفوا انا العجينه تاعي ما درتهاش خشينه ياسر، درتها رقيقه. وهاو لهنا ليك هاو يفور، هذا وين خرجته. كما راكم تشوفوا جاء شاهي وشاهي لكم في الجنه. نتمنى تعجبكم الوصفه هذه وتجربوها وتكتبوا لي في لي كومونتير وفي التعاليق. وما تنساوش اللي ماشي مشترك في القناه يشترك ويفعل الجرس باه يوصلوا كل جديد، واللي مشترك ما تنساوش ديروا لي جيم وتكتبوا لي كومونتير، راني نقرا كامل تعاليقكم. وسلام في وصفه جديده، وسلام.